هل تريد أن تصبح غنياً؟ تريد أن تبني ثروتك الخاصة لتصبح مليونير أو ملياردير؟ مباشرة تتوجه للبحث عن طرق كسب المزيد من المال وطرق الاستثمار وريادة الأعمال. لكن فعلياً ما هي أول خطوة يجب أن تخطوها قبل دخولك لهذا العالم؟ تتابع بشغف ما يفعله إيلون ماسك وتقرأ أكثر عن ستيف جوبز وتنبهر بأسلوب وارن بافيت وتحفظ نصائحه وتتخذ من بيل غيتس أصغر ملياردير عصامي في العالم قدوة، بل وتشارك قصصه وأعماله الخيرية في محيطك. كمسلم إذا كان هدفك أن تصبح مثلهم أغلق الفيديو الآن. أنا المقداد السلمي وأشكرك على بقائك. ابحث الآن في عشرات المواقع ومئات القنوات وآلاف المقالات وبطون الكتب التي ترشدك للاستثمار والتجارة. قد لا تجد من يقول لك أن أول خطوة يجب أن تخطوها قبل كل شيء هي أن تتعلم فقه وأخلاق البيع والشراء والتجارة. نعم، إذا كنت مسلما وتعتقد أن الله هو الرزاق وأنه لا بركة في مال يأتي من الحرام أو يصرف في حرام وأنك مسؤول عنه مسؤولية تامة من أين اكتسبه وفيما أنفقه، لذلك يجب عليك الآن أن تتفقه أكثر لتتجنب الحرام ولتكون على علم ودراية ليبارك الله لك في هذا المال ويرزقك الحلال. بيع العراية وبيع الثنية والمنابذة والمزابنة والمحاقلة وبيع الحصاة وبيع الثمار قبل بدو صلاحها والحب قبل أن يشتد وبيع الغرر وبيع العينة وحبل الحبلة والربويات ربا الفضل وربا النسيئة والبيعتين في بيعة وبيع الحاضر للبادي، كل هذه بيوع وتجارات وردت لها أحكام في ديننا الحنيف، فهل مرت عليك من قبل؟ هل تعرفها؟ أيضا هناك بيع العربون وبيع وشرط وبيع وشرطان وبيع الكالئ بالكالئ، بل وكثير من البيوع تدخل فيما يسمى بيع السلم، ويختلط ذلك بنهي النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع ما ليس عندك. هل تعرف أحكام العقود وما يتعلق بالنقد وعروض التجارة من زكاة ونحوها؟ إذا كنت تفكر أن تصبح غنيا وأكثر ثراء فستضطر للتعامل مع كثير من هذه الأمور. لذا فإن علماء الأمة جزموا بأن من العلم الواجب تعلمه على التجار علم البيوع، وهو داخل في الحديث المشهور طلب العلم فريضة على كل مسلم. كان عمر رضي الله عنه خليفة المسلمين يقول: لا يبيع في سوقنا إلا من تفقه في الدين وإلا أكل الربا شاء أم أبى، بل أنه كان يضرب من وجده في السوق وهو لا يعرف أحكام البيع والشراء. لذلك انظر حولك الآن كم الذين يحتاجون إلى درة عمر. بل كان الضحاك رحمه الله يقول: ما من تاجر ليس بفقيه إلا أكل من الربا شيئا. كان التجار في السابق إذا سافروا إلى رحلة تجارية أخذوا معهم عالم فقيه يسألوه ويستفتوه في تجارتهم وكل ما أشكل عليهم، وقد قيل لا بد للتاجر من فقيه صديق، فهل لديك الآن هذا الصديق؟ أيضا هناك أخلاقيات وسلوكيات لا بد للتاجر المسلم أن يتبعها، فلا يجوز أن تشغله تجارته عن ذكر الله، كما قال الله: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. وعلى وجه الخصوص على التاجر أن يمتنع عن البيع والشراء بعد أذان الجمعة: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. سأكون معكم أنا المقداد السلمي في هذه الحلقات القصيرة في هذا الشهر الكريم لنتعرف على بعض هذه الأحكام الهامة والمعاملات والأخلاقيات، وإن أردت الاستزادة وضعت لك بالأسفل روابط لثلاثة كتب ستفيدك في هذا المجال: كتاب فقه التاجر المسلم، وكتاب ما لا يسع التاجر المسلم جهله، وكتاب أخلاق المسلم في التجارة. مع أكاديمية سنام لتحقيق الثراء ما عليك الآن سوى الاشتراك في القناة وتفعيل التنبيهات ليصلك الجديد وتشاركه مع من تحب لتشاركنا الأجر. ألقاكم على خير.